سلام دعنا حبلي كم يتنيحكم خبركم تملكتنا نس ساعات زي زمرزنا يوم حاصرت زينات حيزنا قريبنا لنا سنة صنحو يونيفرسيتي هارفارد دايركتور ودب طعنا علم دكتور تيدروس أدحانوم أب وان سبعو قلولاو بلوص أمرارحا زرعي بزبل سبعو شلمات إلسابيت بي واينتيس شلمو علمنا أب كل قرناعات بوكينات كبرت تلابرتي حمامات ما عليا زي بلوم قلولابات أب زلتلو دكتور تيدروس أدحانوم أب زي زاريت أغط خوينوم نزرعي وبلوص أمرارحا سبعو نتن تقبارو سراحن بعر رأي هزباو سب بزبل كبري كونزوفو سبعو شلمات إلسابيت بي واينتيس أبركيت اللومالو نتشلمات تقبلوا وانا دايركتور ودب طعنا علم دكتور تيدروس لومي كاب هارفارد يونيفرسيتي زوهاب سبعو شلمات إلسابيت بي واينتيز بعميق مسكانان حابن تحتناني زقبلو يلوم إذا شلمات أبو ودب طعنا علم بزلو كله مسارح تيشمي زقبلو ناتاتهم وصيتون سلازخوانا خبلو دما قليج أمالو أب غازا أب تحت خبيد كونات كوينوم هيوة زدحن كنكن زهبو زلو مسارحتي أب ديمقراطي كونغو نلبدا إيبولا ملاش زهبو زلو سوميا أب سودان بناي عامتات كينات حد استدفافئة لبدا حمام كوليرا مختاب أملا شدشت زوباتات وانا بيت صحفت نميتن حمسان استفلاليا هاقرات نزلو مسارحتي أفلط أزهبة شلمات يلوم إزي أب عالمنا كافتن بلوصات صبها اليونيفرسيتات حد زخونة يونيفرسيتي هارفارد كاب كلتشحن 15 عام تمرت فرنجات حيزو أب وان سب أو قلولا بلوص أمرارحا نزرعين رأي زلو هزباو سب بزبل كبري زقونا صفلو عامتاو شلمات إلسابيت بي واينتيس تدالي اللو يبل تابت تعقس تحدش حرستوت وردا صراء ومبرتا بختا قطم زراعة سرناي بمفرايوم كاب محرس جميرو أدلاي كنكن كقبرو مصنحهم مفراينتهم كعبي أخيلنا إيلوم حلاف زفر قطبا وردا صراء ومبرتا أيتم عزلة قسة أم مبزحتين أبياتات بختا قطم كم استزرون نتتمكرو ناب كل حرستين مقفح كم زسرح أبريهم أما حداري وردات رأ ومبرتا أيتا هافتو برهانة حارستوت تكنولوجيات حرشا متقام طرح انتيكونس مفريعينت نخصصن بخطا قد امكزرقو دقف سمويا أقداس مخانو زرقي لهم كم تبطاب حابريتان ركبن وردات رأ ومبرتا بتجارو مناقصي تدالو بروجكت تعوات شلمات فاونديشن صحفتن غازيطنياتاتن كلتشحن 25 كوينو بتجارو مناقصي تمرامرتي مزلاق سلامن مستاف غداتن تبصحنت اب تግራይ ኢትዮጵያ ናይ ጽልእ ዘረባ ጉጉይ ሓበሬታን ሲዒቦም ዝመጹ ብድሆታት ብዝብርእሲ ዝቀረበ ፕሮጀክት تعوات ሽልማት ፋውንዴሽን صحفتن ጋዜጠኛታትን 2025 ኮይኑሎ እቲ ፕሮጀክት ብደረጃ ዓለም ካብ ዝቀረቡ 73 ፕሮጀክታት እዩ ኣብ ሓፈሻዊ ጉባኤ ውድብ حبرات منقصات قريبو تعوات خوين زلو نبارات تمهار يونيفرسيتي مقاله MIT Sustainable Technological Solutions بالجوجله بممسرات صليتاوي زرباتات بتغرنيا زفلي سب البو بالحي AI بمدلاويم نافتو وددر اقريبهم تعويتهم زلو مسراتيت اتجوجله زخونت ورقنش دستان كلهم ابز مرصا اوان دمصوم نزهابون دغاف كغبرو نزصنحون صنتو فطرتي محبراو ميديا محازوتن سدران امسغينالا اتافلطو نزمسرتو واغوجله ترغم زلوان بقصالነት ጸገም ሕብረተሰብ ابز فتح ውጽኢታት ቴክኖሎጂን ክሰርሑ ዓቅሚ ዝፈጥሩ ይክትብሉን ገሊጻላ ሽልማት ዘላቀ ሽቶ ልምዓት እትትካል ኣብ ምዕዋት ሽቶታት ውድብ ሕብራት ሃገራት አብርክቶ ነይርዎም ንዝበሎም ትካላት ውልቀ ሰባትን ዝወሃብ እዩ ታቦት ናይ መቕባልን ምፍናውን ክብረ በዓል ዘገብረ ተኣምር አቡነ ገሪማ መስከረም 29 2018 ዓመተ ምህረት ኣፍታ ታሪኻዊትን ጥንታዊትን ከተማ ዓድዋ ተኻይድሎ ታቦት አቡነ ገሪማ በበዓመቱ መስከረም 29 2018 ዓመተ ምህረት ካብ እንዳ አቡነ ገሪማ ገዳም ተበጊሱ ናብ ደብረ መንክር ቅዱስ ሚካኤል ዓድዋ ብድምቀት ተዓጅቡ ብምውራድ መስከረም 30 2018 ዓመተ ምህረት ብድምቀት ናብ ቦትኡ ገዳም አቡነ ገሪማ ይምለስ
ንዒስራሽሕን 386 ደቂ ስዋኣትን ኣብ ትሑት ናብራ ዝርከቡ ተምሃሮን ሓገዝ ናውቲ ትምህርቲ ከም ዘበርከተ ትካል ገባሪ ሰናይ ኣይስ ገሊጹ። እቲ ዝተበርከተ ሓገዝ ኣብ ከተማ መቐለን ወረዳታት ሰብዓ እንደርታ፣ ወጀራት 20 ዓዲ፣ ሕንጣሎ፣ ኮረምን ሓውዜንን ዝርከቡ ተምሃሮ ከም ዝተኸፋፈለውን ዋና ፈጻሚ ስራሕ ትካል ኣይስ ኣይተ ብስራት መስፍን ገሊጾም። እዚ ናውቲ ትምህርቲ ብቕልጡፍ ንኽባጻሕ ዓብዪ ግደ ዝነበሮ መድረክቲ መንግስታዊ ትካላት ዘመስከነ ትካል ገባሪ ሰናይ ኣይስ ንቐጻሉ እውን ሓገዙ ኣጠናኺሩ ከም ዝቕጽል ሓቢሩ ክብል ሪፖርተርና ኤፍሬም ረዳሄ ጸብጺቡ። حصرت زينات الساعة زازمنا لواب قبل كده مساخم تصنيحه زرزرنا بزغربلنا تاخذ تملسكم